جفا وده، جفا وده فازور أو مل صاحب، وأزرى به أن لا يزال يعاتب. خليلي لا تستنكر لوعة الهوى ولا سلوة المحزون، شطت حبائب شفى النفس ما يلقى بعبدة عينه، وما كان يلقى قلبه وطبائبه، فأقصر عرزام الفؤاد وإنما يميل به مس الهوى، فيطالب إذا كان ذواقا أخوك من الهوى، موجهة في كل أوب ركائبه، فخلي له وجه الفراق، ولا تكن مطية رحال كثير مذاهب. أخوك الذي إن ربته قال إنما أربت، وإن عاتبته لا نجانب. إذا كنت في كل الذنوب معاتبا صديقك، لم تلق الذي لا تعاتب. فعش واحدا أوصل أخاك، فإنه مفارق ذنب مرة ومجانب. إذا أنت لم تشرب مرارا على القدى، ظمئت وأي الناس تصفو مشارب. وليل دجوجي تنام بناته وأبناؤه من هوله وربائبه، حميت به عيني وعين مطيتي لذيذ الكرى حتى تجلت عصائبه. فلما تولى الحر واعتصر الثرى، لظى الصيف من نجم توقد لاهبه، وطارت عصافير الشقائق واكتسى من الآل أمثال الملاء مساربه، وصد عن الشول القريع وأقفرت ذرى الصمد مما استودعته مواهبه، ولاذ المها بالظل واستوفض السفا من الصيف نتاج تخب مواكبه. غدت عانة تشكو بأبصارها الصدى إلى الجأب، إلا أنها لا تخاطب، وظل على علياء يقسم أمره، أيمضي لورد باكرا أم يواتب. فلما بدا وجه الزماع وراعه من الليل وجه يمم الماء قارب، فبا وقد أخفى الظلام شخوصها، يناهبها أم الهدى وتناهب. إذا رقصت في مهمه الليل ضمها إلى نهج مثل المجرة لاحب، إلى أن أصابت في الغطاط شريعة من الماء بالأهوال حفت جوانب. يخاف المنايا إن ترحلت صاحبي، يخاف المنايا إن ترحلت صاحبي، كأن المنايا في المقام تناسب. فقلت له إن العراق مقامه، وخيم إذا هبت عليك جنائبه. لعلك تستدني بسيرك في الدجى أخا ثقة تجدي عليك مناقب. من الحي قيس عيلان، إنهم عيون الندى منهم تروى سحائب. إذا المجحد المحروم ضمت حباله، حبائلهم سيقت إليه رغائب. إذا الملك الجبار صعر خده، مشينا إليه بالسيوف نعاتب. وكنا إذا دب العدو لسخطنا وراقبنا في ظاهر لا نراقبه، ركبنا له جهرا بكل مثقف، وأبيض تستسقي الدماء مضاربه. وجيش كجنح الليل يزحف بالحصى وبالشول
والخطي حمر ثعالبه. غدونا له والشمس في خدر أمها تطالعنا، والطل لم يجر ذائبه. بضرب يذوق الموت من ذاق طعمه، وتدرك من نجى الفرار مثالبه. كأن مثار النقع فوق رؤوسهم، وأسيافنا ليل تهاوى كواكبه. بعثنا لهم موت الفجاءة، إننا بنو الملك خفاق علينا سبائبه. فراح فريقا في الإسار، ومثله قتيل، ومثل لاذ بالبحر هاربه. وأرعن يغشى الشمس لون حديده، وتخلس أبصار الكمات كتائبه. تغص به الأرض الفضاء إذا غدا، تزاحم أركان الجبال مناكبه. وبالكوفة الحملى جلبنا بخيلنا عليهم رعيل الموت، إنا جوالبه. أقمنا على هذا وذاك نساءها مآتم تدعو للبكا فتجاوبه. أياما وزوجات كأن نهاءها على الحزن آرام الملا ورباربه. بكينا على مثل السنان أصابه حمام بأيدينا فهن نوادبه. فلما اشتفينا بالخليفة منهم، وصال بنا حتى تقضت مآربه. دلفنا إلى الضحاك نصرف بالردى، ومروان تدمى من جذام مخالبه. معدين ضرغاما وأسود سالخا حتوفا لمن دبت إلينا عقاربه. وما أصبح الضحاك إلا كثابت عصانا فأرسلنا المنية تادبه.